السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. حاول أن تتجنب الإسراف في الأكل في شهر رمضان المبارك، لأن الإسراف في أي شيء يعني مشاركة الشيطان حتى لو كان ذلك في الأكل والشرب. فكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير إسراف ولا مخيلة. الإسراف في تناول الطعام قد يسبب الكثير من المشاكل الصحية، ومن بينها الإمساك، وأيضا التغيير في روتين تناول الطعام قد يؤدي إلى حدوث الإمساك. ولكي تتجنب حدوث هذا الأمر، احرص على تناول كمية وفيرة من النباتات التي تحتوي على الألياف، مثل الخضار والفواكه والحبوب الكاملة والبقوليات والمكسرات والبذور. وحاول الابتعاد عن تناول كمية كبيرة من السكريات والدهون والأطعمة المكررة، واحرص على شرب كمية كبيرة من الماء، وحاول أن تمارس نوع من النشاط البدني خلال اليوم. شرب كمية وفيرة من الماء وممارسة الرياضة يساعد على التخلص من الإمساك، وكذلك شرب شاي الأعشاب بعد تناول الطعام يساعد على طرد الغازات وألم البطن، مثل شاي اليانسون أو الكمون، أو تناول شوربة تحتوي على الخضار والشوفان الذي يتميز بخاصية سريعة تقوم بمحاربة الإمساك، فهو يحتوي على كمية وفيرة من الألياف التي تذوب في المعدة. وهذه بعض المشروبات وشاي الأعشاب التي تساعد على تليين الأمعاء والتخلص من الإمساك. الماء وعصير الليمون: اعصري ليمونة واحدة وأضيفي كوب ماء دافئ ويتم تناوله بعد الطعام. شاي اليانسون: ضعي مقدار ملعقة من اليانسون ثم اغليها في مقدار كوب من الماء وصفيها، ثم يتم شربها بعد تناول الطعام. شاي الكمون: ضعي مقدار ملعقة كبيرة من الكمون في مقدار لتر من الماء واتركيها تغلي لمدة 3 دقائق، ثم صفيها، ويتم شرب كوب قبل وجبة السحور. القهوة: شرب كوب واحد من القهوة بعد الطعام يساعد بعض الناس في التخلص من الإمساك. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. تقبل الله منكم صالح الأعمال.